إخواتي مش هتصدقوا إيه اللي لسه جالي على الواتساب بتاعي. يا ساتر يا رب. بصراحة أنا مش عارف الموضوع ده هيوصل لفين. جالي رسالة وعظ من واحدة ست. أنا أعتقد يمكن مش في عرض أو حفلة، في اجتماع عبادي فيه نهضة روحية. هحط هنا الرسالة الوعظية. كمان شوية هقولك مين اللي بيعظ. استنى بس، هحط هنا. ركز معايا، افتح قلبك للرسالة اللي هقولك عليها، ماشي؟ اسمع كده. غمض عينيك دلوقتي، حط ايدك على قلبك وخد نفس عميق، لان اللي هتعلنه دلوقتي مش مجرد دعاء جميل، ده امر من السماء على حياتك. دي كلمة ربنا كتبها بنفسه قبل ما تتولد وحفظها لحد اللحظة دي بالظبط، وانا عايزاك تعلنها معايا كلمة بكلمة بسلطة وباليقين إن ربنا اللي وعد أمين. اعلن دلوقتي بصوت عالي: أنا ساكن في الملجأ ومن هناك بشوف عمي. أنا بحتمي تحت ظل قدير، وبعلن النهاردة على حياتي وعلى بيتي: أنت ملكي ملجئي، الرب هو حصني، الرب هو إلهي. أيوة، وأنا واثقة فيه. بعلن دلوقتي على خيمتي، على بيتي، على كل أوضة، على كل مكان، على كل مفيش شر ليه سلطة يدخل بيتي، وانا اي بلاء هيقرب من حيتي، لان ربنا اللي وعد واقف حارس على الباب، واللي ربنا بيحرسه ولا عدو يقدر يخترقه. انا بتنبأ دلوقتي على بيتك، في حماية خارقة على بيتك، مش الحماية اللي انت اشتريتها، مش حماية كانت تستحقها، دي الحماية اللي دم يسوع اشتراها، دي الحماية اللي نعمة ربنا أسستها، والحماية دي حقيقية، هي واضحة في العالم الروحي، وأي عدو يقرب هيشوفها وهيتراجع، لأن بيتك مش أرض مهجورة، أرض عليها علامة من العلي. أعلنها تاني بصوت عالي: ربنا هينجيني من سخط الصياد. يا أخ، سمعتوا الكلام ده هنا؟ سمعتوا التسجيل ده؟ لما سمعت التسجيل ده لاحظت إن فيه رسالة مكتوبة فوق. أيوة، واتساب نفسه اللي كاتب كده مكتوب عليها: تم إعادة التوجيه عدة مرات. يعني التسجيل ده بينتشر في كل البرازيل، والناس بتفضل تبعته لبعض. على فكرة، اللي بعت لي التسجيل ده صاحبي المقرب، راجل من رجال الله. وليه أنا جايب لك التسجيل ده هنا؟ عشان تفهم. إحنا قربنا نوصل للنقطة يا إخواتي، مفيش رجوع تاني. بصراحة مفيش رجوع تاني. عارف مين اللي قال الكلام ده هنا؟ كان روبوت. بالظبط، ذكاء اصطناعي. وإزاي عرفت كده؟ بنلاحظ ده من الأنماط، بنلاحظ ده هنا من نبرة الصوت اللي ماشية في نفس الاتجاه، نفس الإيقاع. أنا مش بفهم قوي في الموسيقى، بس حتى بعت لواحد صاحبي عشان أتأكد. باختصار، الموضوع وصل لدرجة إنه بقى مش ملحوظ، الناس مش واخدة بالها. بس شوف هنا، دي ذكاء اصطناعي. كنت ممكن أسيب ده شغال هنا. دي 15 دقيقة من الوعظ بيصلي من أجل بيتك، عشان ربنا يرزقك، عشان ربنا يحميك من كل شر. أنا اتفاجئت. وكمان هقولك حاجة، بالصدفة دخلت على انستجرامي وظهر لي بوست لجي بي كارفاليو، اللي هو راجل عظيم من رجال ربنا. هوريك عشان تشوف. بالمناسبة هقرأ لك وصف البوست بتاعه عن الذكاء الاصطناعي. بص قد ايه كلام اللي قاله ده مثير للاهتمام، ولسه هقرأ التعليقات كمان شوية. ركز كويس قوي. هو كتب كده: بول كينغزنورث، كاتب وناشط بيئي بريطاني سابق، بيقترح إن الذكاء الاصطناعي ممكن يمهد الطريق لحاجة التقليد المسيحي، بيسميها ضد المسيح. هو مش بيأكد إن الذكاء الاصطناعي هو ضد المسيح،
لكن ممكن تخلق الظروف الثقافية والروحية والسياسية لصعوده. بالنسبة لي التكنولوجيا بتتجه إنها تحل محل ربنا. الحضارة الحديثة ما تخلتش عن الدين، هي بس غيرت الشيء اللي بتعبده. بدل ما تدور على الخلاص عند ربنا بقت تدور عليه في العلم، في التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي. ومن الناحية دي الذكاء الاصطناعي بقى ليه مكانة شبه مسيانية. كتير من شركات الذكاء الاصطناعي بتقول إنها هتقدر تحل أكبر مشاكل البشرية: الأمراض، الفقر، الحروب، الجهل، الشيخوخة، وحتى الموت. الحكاية دي قريبة من التوقعات الدينية. الأمل في خلاص يصنعه الإنسان بنفسه. شوف، سفر الرؤيا بيوصف نظام يقدر يأثر على الكل، الصغيرين والكبار، الأغنياء والفقراء. يعني لأول مرة في التاريخ التكنولوجيا الرقمية ممكن تدمج الهوية الرقمية والمراقبة الجماعية والتعرف على الوجوه والعملة الرقمية. ملفات تعريف سلوكية وذكاء اصطناعي يقدر يراقب مليارات الناس في نفس الوقت. في نقطة تحكم غير مسبوقة، الذكاء الاصطناعي بيقدر يولد فيديوهات وأصوات شبه مستحيل تفرقها عن الحقيقة. ولو ما حدش قدر يفرق بين الحقيقة والكذب، مين هيبقى اللي يحدد الواقع؟ دي مشكلة صناعة الحقيقة. الذكاء الاصطناعي العام اللي بيتقال عليه AGI أو الذكاء الفائق هيتفوق على قدرة الإنسان في تقريبا كل المجالات. تخيل لو الناس صدقوا إن الذكاء الاصطناعي عنده أفضل إجابات عشان يحدد إيه هو الحقيقة وإيه هو الصح، وتنتخب مين وتربي ولادك إزاي وتعيش إزاي. وإيه اللي هيحصل لما حضارة تبدأ تعتمد على ذكاء هي اللي خلقته أكتر من اعتمادها على حكمة ربنا؟ الدعوة لكل مسيحي هي إنه يعتمد على إرشاد الروح القدس وما يستبدلش ربنا بحاجات إحنا اللي عملناها بإيدينا. روميا 8:14، لأنه كل اللي بيقودهم روح الله. دول هما أولاد الله. أمين. إخواتي، أنا لقيت النص ده مؤثر جدا، بالذات لأنه جه في نفس الوقت. كنت لسه متفاجئ من الخدمة دي بتاعة التسبيح، وفجأة النص ده جه في بالي، وبعدين رحت قريت التعليقات. صح، بص كده على شوية تعليقات هنا. فينيسيوس كوستا هو قال كده: أنا بشتغل في الذكاء الاصطناعي بقالي 3 سنين وأقدر أكد كل اللي الأسقف قاله. أنا بقالي فترة بقول نفس الكلام من الأول. الذكاء الاصطناعي بياخد قوة ومعلومات غير محدودة. قريب جدا هيبقى كل القدرة، كل العلم، وموجود في كل مكان على الأرض. بس ربنا هو اللي هيبقى عنده قوة أكتر من الذكاء الاصطناعي. بصوا يا إخواتي، مش أنا بس اللي خايف، أنا متأكد إنكم كمان خايفين. أنا كنت سمعت كتير ترانيم معمولة بالذكاء الاصطناعي، بس دلوقتي الذكاء الاصطناعي هو اللي بيقود الترانيم. يا نهار أبيض يا إخواتي. بصوا، أنا مش عارف الموضوع ده هيوصل لفين بصراحة، وكمان التعليقات أقلقتني شوي. أرى تعليق تاني هنا، ده الدكتور رومولو باجانو أو باجانو، مش متأكد. هو قال: اللي بيوصلني من المرضى اللي بيعملوا وقت تعبدي صلاة وعلاج مع الذكاء الاصطناعي بقى مرعب أكتر وأكتر. خلال الجلسة أنا بحاول أوضح أهمية الحياة اللي بيقودها الروح، وبعضهم بهديهم إنجيل أو كتب من كتبه زي ميتانويا أو معركة الأجيال أو كتب العبادة اليومية. ربنا يباركك. أيوة يا أخواتي، الناس بتطلب صلوات من شات GPT وللذكاءات الاصطناعية التانية. ده فعلا شيء خطير جدا. شوفوا أندريا قالت إيه: المشورة الروحية دي شيء عبثي، وده عمى كبير من الباقيين. لازم نفحص ونتمسك بالخير. في واحدة تانية اسمها ليفيا قالت كده، هقرأ دي بس كمان، ده بيخليني حزين جدا. يسوع ساب الروح القدس عشان يعلمنا ويفكرنا بكل حاجة، والبني آدم عنده الجرأة إنه يلجأ لآلة. أقدر أقول إن الذكاء الاصطناعي في المعنى ده هو العجل الذهبي بتاع الزمن ده. يا إخواتي، أنا قريت تعليقات كتير هنا، الناس فعلا قلقانين. أيوة، وكان في واحدة قالت: بصوا، لازم نتمسك باللي كويس، يلا نحتفظ بالجزء الكويس، يلا نفكر في حاجة هنا. أنا عندي مثلا
عندي كتب كتير من تفاسير الكتاب المقدس وشروحه التفسيرية. دول ناس درسوا الكتاب المقدس آية بآية وبيقدموا شروحات. ده بيساعدني جدا في دراستي للكتاب المقدس عشان ما أقولش كلام غلط أو هرطقة. فدايما بجيب تعاليم هنا مبنية على الكتاب المقدس. بس النهاردة مع الذكاء الاصطناعي ومع شات EBT مثلا، مش حرام إنك تسأل عن حاجة مش واضحة ليك في الكتاب المقدس، لأن في الحقيقة الذكاء الاصطناعي هيشوف الكتب، ماشي؟ فمش غلط إنك تسأل أو تستفسر. اللي أنا شايفه مقلق فعلا هو إنك تطلب صلاة من الذكاء الاصطناعي، لأنك عارف إن ده روبوت، دي بيانات، دي رياضيات، مفيش مشاعر. بنفس الطريقة كلمة روحية زي دي ده بيبدأ يقلقني، لأن الروبوت ما فيهوش مشاعر. هو ما عندوش روح القدس بتاع ربنا، هو ما صامش، ما كرسش نفسه، هو ما عندوش علاقة قريبة بربنا، ده كله مجرد مشاعر بس. وإحنا لازم ناخد بالنا عشان لو ما عملناش كده ممكن فعلا يضحك علينا. تمام؟ وفي نفس الوقت بنسمع ترانيم معمولة بالذكاء الاصطناعي. في ناس قالوا لي قبل كده يا سيس أنا مش شايف إن ده غلط، لأن في الحقيقة عشان تعمل أغنية لازم تكون ملهم من ربنا عشان تكتب الأغنية. بس يا إخواتي أنا كمان أعترف إنه ممكن تعمل أغنية من غير أي إلهام. أنت ببساطة بتطلب يتعمل لك الأغنية دي وبناء على كل المعرفة في كل حاجة الذكاء الاصطناعي عارفها عن الترانيم الأغاني والكلمات، هي هتعمل أغنية جديدة. بس اللي عايز أقوله هو الآتي: لازم نفتح عينينا. إيه رأيك؟ سيب رأيك في التعليقات. أنت شايف إيه في كل ده؟ هو أنا بس اللي مصدوم؟ هو أنا بس اللي متفق إن اللي بيحصل ده بيجهز الطريق للمسيح الدجال؟ أنا مش شايف كده. وكمان سفر الرؤيا بيتكلم عن صورة هتكون في آخر الزمان، والصورة دي هتتكلم، ودلوقتي احنا فعلا شايفين ده بيحصل، أو على الأقل البداية بتاعته، إن آلة هتطلع صوت وهتتكلم. واحنا عارفين إن الذكاء الاصطناعي بيعمل كل ده دلوقتي. يا إخواتي فعلا ده طريق مفيش رجوع منه. زي ما الشاب قال هنا، مفيش غير ربنا اللي يقدر يغلب الذكاء الاصطناعي، لأن ربنا عارف إن ده زي برج بابل الكبير في أيامنا دي، زي العجل الذهبي. الإنسان عايز يرضي نفسه وعايز يبقى هو ربنا نفسه، واحنا لازم ناخد بالنا عشان ما نتخدعش. أمين؟ هنا على قناتي زي ما انت عارف أنا بقدم تعليم كتير عن نهاية الزمان. لو الموضوع ده يعجبك اشترك في القناة، شارك الفيديو، وكمان تابع الفيديوهات الجاية اللي هنزلها. أنا عايز أصلي لك كل يوم في صلاة الصبح وصلاة بالليل. أمين؟ سيب تعليقك تحت، إيه رأيك في الكلام ده؟ وأنا أعترف المرة دي اتصدمت واتخضيت وعايز أعرف رأيك. ماشي، ربنا يباركك، تحياتي ليك، خليك في سلام الرب.